السلام عليكم l'équipe. اليوم راح نعلموكم كيفاش تخيروا دلاعه شابه وتكون حمراء وطايبه. كاين واحد ثلاث عفايس يتوفروا في الدلاعه باش نعرفوها est-ce que طايبه وتجي حمراء وتكون مليحة كامله، يعني حبه دلاعه كامله. تبعونا وما هذه نافعة. تحية سكين ماجد خوتي. الحاجة الاولى la partie تكون فيها une partie تكون رايحة للصفوريه. حب يقول هاد la partie، حب يقول باللي الدلاعه طولوا باش نحوها، يعني ما نحوهاش هكذاك خضرة تما ما تكونش طايبه هكذايا. ال deuxième خوتي اللي لازم تردوا بالكم ليه هو هاد la partie هادية. هادي لازم تكون ناشفه، ما تكونش خضراء، تكون ناشفة هكذا. Bon l'équipe، كي يكون فيها هاد les taches هادوما حب يقول النحلة لقحت من الدلاعه، تما تعطي لها حلاوة. والخبطه تحسوها ثقيلة لداخل، ما تكونش تما فارغة لداخل. 99 هكذا. واش رايكم؟ حمراء ولا خضراء؟ والله ما نكذب عليك. هنا يبان زهري. هيا راه بسم الله. افتح بعقلك ماجد. صوت صفير البلبل. شابه. تسمى انا ناجحين. طب ندوخ انا ولا ندوخ انت؟ راه بسم الله.